كل عام وانت بخير يا حلوة. حبيبة قلبي ماماتي، وانت بألف خير. يلا يا يمه، ما تقومون عاد، ما ظل وقت نطفي الشموع. يلا يلا. يلا. لحظة خالتي، خلي اسوي سناب. سوي عيني سوي. مرحبا فانزاتشي، اليوم عيد ميلاد بنت خالتي حبيبتي، واريدكم تقولوا لها كل عام وانتم بخير. يلا بوساتشي. ما عجبتها روحها ام المراكز التجميل، صارفة على وجهها بالشدة ونص. يلا هي حظوظ. يلا عمري، يلا قوموا قوموا خلينا نطفي الشموع. يلا. لحظة، وين؟ خلينا ناخذ السيلفي انا وياك، ما اخذنا؟ اي صح. تعال يلا. اخذنا عيني، اخذنا. يلا يلا، بوسة بوسة بوسة. حبيبتي. جنبيتك الزرقاء كلك مكياج. قال شلون تقومون عاد؟ اي صدق، يلا خلينا. يلا قوموا قوموا بنوتي. يلا حبيبتي قومي نقوم. امركم هذا الجرس اندق، هاي من جانب هالوقت. لحظة لحظة، خليني اشوف من وديك. اقول لكم هذا واحد دجال، ما ادري فتح فال، ما ادري ياخذ الكف، يقول دعاء خابرتني قالت لي تعال اخذ لنا الكف. اي خالتي، هاي انا ردته، يقولون خوش يقرا كف. يمه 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 منك، اروح اجيبه. فوت عيني فوت. السلام عليكم. هلا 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 خالة، شنو هاي؟ شكرا عيني. انت شو تسوي يمه؟ اني افتح العقد المعقوده. اقعد يمه، اقعد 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 اقعد. شو ايش بيك؟ شو رايح خلصان؟ ها شنو خالة، مضعفه بكل زين. اي انا اقول لك فتح ادري وقاري الكف وما ادري شنو. نعم نعم. اي وهذا الدجل مالتكم، راح اقوم اسوي لك لقمه. وجهك مو مال كيك. لا ما ليش ما اعطيني خاوه؟ اقعد لك اقعد. شد. مرحبا، شلونكم؟ هسه شو اريد من عندكم؟ ايه. صفقوا لي. ليش؟ اريد ارقص شويه حتى طب الجو. ما يصير عيد ميلاد، ما يصير هيك. يلا. كافي راح يجي الطنطل ما يقبل هاي السوالف. زين يلا اقعدي بالقاع. ها؟ اقعدي بالقاع. قعدي. قعدي قعدي. استني شوي، بعد شوي حاولي تطخيني. استني لك، انا مو بس اخذ كف، اخذ خيط هم. سم، ضعف، نفاق، دجل. ها شنو؟ جيبي لي صندوق برتقال ب 5000، ما تدري ايش ايش اسوي؟ اخري اخري بعدين هناك. قومي. عدي. هلا نانا. حاول طلع اسراري، تراني جبتك. لا يا معود، اطلع اسرارك، انت ثقيله ام الورق. ثاني هاي شنو؟ راح اقرا لك كف مو طبيعي. اقول لك بس لو تزيديني بعد $50 حتى اصير السحليه هنا. بس شوف ما راح اتزوج. لا راح تتزوجين. يا باخ، ها شنو؟ عندك عين ثالثه؟ لا هذا التاتو. عبالي اقول شنو طباخ؟ ثقل مو انا جبتك. العفو. حول الرقة والحنان. خلينا ناخذ نفس الكف. طالع شبه الروز، بس دقيتي جاك الناقصة. اوف، ها طريقك مسدود. اقول لك شوف هم بعد راح اسوي عملية تجميل. اوكي. لا ما عنده فلوس بعد. طريقك مسدود، خلي بي صبات، بس لا تخافين انا عندي عرف هناك جماعة يشيلوهم. ايش قاعد تسوي؟ اكبر الشاشة. عصب علي انت؟ شنو هاي بعد هو؟ شنو السالفة على كيفي؟ اقرا عدل. اقرا عدل. من جايبته هذا؟ طالع بالا برتقال. اضحك هسه؟ لا ابكي. شنو؟ خلنا ناخذ فرصتي يا معودة، خلنا ناخذ فرصتي. هسه شنو؟ شنو؟ اموركم مو طبيعية، آه. انت الظاهر ما عرفتيني. ما عرفتك طبعا. انا اخو رزاق. اخو منو؟ اخو رزاق. يا رزاق. يا رزاق. يا رزاق، رزاق برهان، رزاق احمد، ايش بيك؟ انا اخوه الصغير. بالله شلون انت اخو صغير حتى ما تشبهه يعني؟ دورت على هويته ماكو، جبت الحذاء مالته لبسته. ما شفتي بكل مشاهد طالعه. اي والله صدق. بس انا شوية سنوني واقعه. كريم موقع سنون، ما عندي فلوس، محتاج اعطيك سن بمكانه. تفضل.